كلنا طالعين من العيد مأنتخين ومريحين. لا ما ينفعش كده، يلا بقى قومي كده تنشطي ويلا بينا نعمل اللي ورانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهاردة وروتين جديد. وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات، وشكرا لكومنتاتكم الجميلة. ربنا يخليكم ليا يا رب. بصوا بقى يا بنات، اول حاجه انزلي حطي لايك كده قبل ما تنسي، واكتبي لي كومنت قمر كده يدعمني ويشجعني. اول حاجه كده يا بنات، دخلت على الاوضه بتاعتي. طبعا احنا بقى منضفين تنظيف عميق، اهدين الدنيا في العيد وكده. فخلاص بقى لازم نحافظ على التنظيفات اللي احنا عملناها. تمام، هنحافظ عليها ازاي؟ اتفرجي بقى على الفيديو كده وان شاء الله هتستفادي منه. اول حاجه دخلت الاوضه بتاعتي، كانت محتاجه بس تلميعه على السريع كده طبعا، ولا هشيل سجاد ولا اي حاجه. هي اصلا بصراحه كانت نظيفه، فهغير بس فرش السرير هو اللي كان محتاج ان هو يتغير. فهنا كنت حاطه التلبيسه دي، الكفر اللي هو بتاع المرتبه، فكان مغسول برضو ونضيف، فمش هغيره. يا دوب كده نفضته كده وعدلت الاستك بتاعه، وهبتدي افرش ملايه نظيفه. تمام. بس يا بنات، النهارده بقى برضو هنعمل الغدا مع بعض. لو انتي برضو زهقانه بقى من اللحمه، طبعا في العيد اكيد بقى 4 ايام العيد كل يوم لحمه بانواعها بقى. اكيد عملتوا طواجن، فته. اكتبوا لي بقى في الكومنتات تحت عملتوا انواع ايه عشان ناخد افكار من بعض. لو زهقتي بقى من اللحوم وكده، النهارده بقى يا بنات هنعمل نجريسكو. انا عملته معاكم كتير، ولكن الطريقه دي سهله جدا وسريعه كده، مش هتاخد معاكي وقت خالص. ولو ولادك بيحبوا الاكل من بره، فلا اعمليها في البيت، بجد انضف واحلى واوفر من بره بكتير. اول حاجه يا بنات، هنا فرشت ملايه بيضه، وبعد كده هفرش. غيرت بقى الكفرات اللي هي وشوش المخدات يعني. وبعد كده المفروض الطقم السرير ده اصلا مشجر كده زي ما انتم شايفين، ولكن انا مش هفرش الملايه. يعني الملايه بتاعت الطقم ده مش بفرشها بصراحه. لما بفرش الملايه فيها ورد والمخدات وكده، بحس ان الدنيا دوشه شويه. فقلت لا، انا هفرش ملايه بيضه واحط المخدات مشجره عادي والترابيع وكده. ولكن همسك الملايه بقى يا بنات، هعملها زي رانر كده، وافرشها كده زي ما انتم هتشوفوا دلوقتي. ده من باب التغيير يعني برضو. وحسيت كده بشكل السرير اهدى شويه لما عملت الرانر كده في النص. تمام، تقدري تعملي الفكره دي، بجد هتفرق معاكي غير لما تحسي كله مشجر. انا بالنسبه لي بصراحه لما بفرش الطقم ده كده على بعضه، عندي كذا طقم كده يعني، واحد على كحلي وواحد اللي هو الاحمر ده، ولكن لما بفرشه كده بيبقى زحمه شويه. بس يا بنات، وده كان شكل السرير. هدي بقى تلميعه كده للكمو والتسريحه بتاعتي، واظبط كده الحاجات اللي عليها، وكده الاوضه تبقى خلاص طبعا، وهشفط الارض. تمام. بصوا يعني، طالما انتي تعبتي في العيد ولمعتي ومسحتي وسيقتي ونفضتي وغسلتي سجاد، فحاولي بقى تحافظي على الكلام ده، اللي انتي تبقي اول باول كده. ما تستنيش بقى العيد اللي جاي بقى عشان تشيلي الشيله دي، ولا تستني رمضان ولا الكلام ده. لا، احنا مش بتوع الكلام ده. انت كده تقومي كده اول باول ايدك في الحاجه، عشان الحاجه ما تتبهدلش معاكي. ازازه الميه دي اللي بتلف معايا، ده يا بنات موارد بخاخ كده، رشيت منه في وشي، بيدي ريفريش شويه كده في الحر. بصراحه عايزه اقول لكم، انا اصلا بعد ما فتحت الشباك وهويت الاوضه، قفلت الازاز وفتحت التكييف. بصراحه لما بتحرك وكده جسمي بيسخن بجد، الوضع بيبقى صعب شويه. بس فالموارد ده يا بنات حلوه قوي في الصيف. رشي كده طول ما انت قاعده كده، رشي في وشك، بيديكي ريفريش كده، انت عايش. السريحه بقى يا بنات، كنت مشغله الكاميرا على الفاضي والله العظيم، بحسبها ان هي شغاله، وعماله المع وامسح ونفضت المفرش ورصيت كل حاجه، وتريني الكاميرا مش شغاله. ولكن اهو جبتها برضو الشكل النهائي. بس بعد ما لمعتها ورجعت كل حاجه مكانها، وهبتدي بقى اشفط الارض كده بالشكل ده. عندي بقى الارض نضيفه اصلا، مش محتاجه بقى ان انا المع سيراميك ولا كلام من ده منظر الاوضه يا بنات. ده شكل الاوضه خلاص كده بقيت زي الفل. تعالوا بقى نعطرها.
خلاص كده ده معطر يا بنات فريدة، ده بريحة الفل. انا حاطه فل كده والمعطر ده وخفيفاه ميه اللي هو المركز. اخدت بقى الفرش اللي انا لميته على طول كده، حطيه في الغسالة على طول وشغلي عليه الغسالة. حطيت ميه على النار، دخلت بقى ايه على الغدا على طول. بصوا ده عندي صدرين فراخ، يعني حوالي نص كيلو كده. انت برضو ايه حسب الكمية بتاعتك، لو هتعملي صينية واحدة يبقى ممكن صدر واحد بس ربع كيلو خلاص. انا عملت صينيتين لاني عندي ما شاء الله بيحبوها، وما كنتش عاملة جنبها حاجة غير شوية سلطة فقط لا غير. بصراحة وجبة كاملة متكاملة حلوة جدا. عايزة اقول لكم الطاجن الصغير ده بتجيبوه من بره يعني ممكن يدخله في 100 جنيه، لو هو طاجن صغير، ومش هتلاقيه مخدوم ولا معمول بالطريقة اللي انت عاملاها ولا النظافة اللي انت عاملاها. خلاص، فما تشجعوش ولادكم ان هم يشتروا من بره. كل حاجة هم بيعملوها بره وبيشتروها من بره تقدري انت تعمليها في البيت بطريقة طبعا بأنضف، وضامنة الحاجة اللي انت بتستخدميها وعاملاها بإيديكي، وهتبقى زي الفل، وهتبقى موفرة معاكي جدا كمان، والكمية هتبقى أكتر، وهتاكلوا وتشبعوا كده منها. بصوا بقى يا بنات، انا الصدور دي طبعا انا غسلتها كويس قوي ونقعتها في ليمون وجنزبيل كده ودقيق، وقطعتها مكعبات كده بالشكل ده. خلاص، وبعد ما قطعتها شطفتها برضو حبه مي حبه معلقه زيت ومعلقه ملح كده، ونزلت بالمكرونه. المكرونه يا بنات دي مكرونه اقلام، اللي هي مكرونه فرن. ده كيلو الا ربع. تمام، كيلو الا ربع مكرونه. تعالوا نعمل البشاميل. انا بعمله على البارد، انا مش مولعه النار يا بنات. حطيت حوالي 4 معالق دقيق او 5، حطيت معلقه نشا، حطيت معلقتين كبار لبن بودره. النشا واللبن البودره بيخليه كريمي كده وطعمه حلو قوي. وحطيت حوالي لتر لبن، وهحط كمان حوالي مج كده ايه من ميه سليق المكرونه. بصوا هتاكلوا كده احلى بشاميل كريمي. ولا تقولي لي بقى البواكي دي ميه المكرونه، ميه سليق المكرونه، ولا تقولي لي بقى بواكي البشاميل بتاعت كونور ولا ماجي ولا الجو ده، لا خالص. اعملي البشاميل في البيت يا بنات، طعمها بيبقى حلو جدا. حطيت كل الحاجات دي على البارد وفكفكتها كده بالمضرب السلك، وبعد كده حطيتها على النار. وبعد كده حطيت معلقه زبده. حطي بقى يعني حطي معلقتين زبده كده او سمنه تكون كويسه. وبعد كده ظبطي الملح بتاعك، رشه فلفل اسود بسيطه، وبشر جوز الطيب. تقدري تستغني طبعا عن بشر جوز الطيب لو انت مش حابه. وهبتدي بعد كده ايه برضو اربه كده لغايه ايه ما يبقى السمك بتاعه حلو. انا مش عايزاه تقيل، فخففته بقى شويه برضو ايه ميه سليق المكرونه كده لغايه ما السمك بتاعه بقى حلو جدا ومش مكلكع معايا ولا اي حاجه. اعتمدوا يا بنات الطريقه دي في النجريسكو والبشاميل، اي حاجه بالبشاميل الطريقه دي بجد تحفه. تعالوا بقى ايه نعمل قطع الفراخ اللي احنا قطعناها. هحط هنا معلقتين سمنه، وبعد كده هنزل بقطع الفراخ. طبعا السمنه لازم تسيح كده وتسخن. وبعد كده هنزل بقطع الفراخ بتاعتي. بصوا كنت حاطه ليمون بالقشر كده عشان الزفاره، بس فشيلته بقى. هبتدي بقى يا بنات ايه اشوح كده في السمنه قطع الفراخ دي لغايه ما لونها يتغير معايا، وهتنزل الميه بتاعتها زي ما انتم شايفين وترجع تشربها تاني. تعالوا بقى ايه نحط كده نص معلقه ملح، فلفل اسود، هحط بابريكا، هحط رشه جنزبيل بسيطه، وهحط بهارات فراخ. خلاص، يبقى ملح وفلفل، بهارات فراخ، جنزبيل، دي بهارات فراخ. وبتاع ده قولوا معايا، الاحمر ده يا بنات اسمه ايه؟ بابريكا. خلاص، بابريكا. من كل حاجه يا بنات حوالي نص معلقه كده. هنا عندي بصلتين قطعتهم جوانح، تقدري برضو تفرميهم في الكبه زي ما انت عايزه، ولكن ايه بقى انا بفضلهم جوانح. تقدري تضيفي للخلطه دي يا بنات زيتون مخلي. النجريسكو بيتحط له زيتون مخلي، بس انا ما حطيتش. حطيت هنا بقى ايه فلفل الوان احمر واخضر واصفر. حطيه بقى ايه في الاخر خالص كده عشان يحتفظ بلونه. انا بنات لما بحط الزيتون، عندي حد من ولادي بيفضل يشيله، عارفين، حتى لما بحطه في البيتزا والله. فقلت على ايه بقى، لا مش حاطه. هنا البشاميل خدت شويه كده في بوله على جنب، وهبتدي جبت بقى الصواني البايركس بتوعي زي ما قلت لكم. المكرونه كيلو الا ربع، نزلته بقى ايه على بقيه البشاميل. خلاص، يبقى انا خدت شويه بشاميل كده على جنب،
ودهنت الصواني بالبشاميل، وبقيه البشاميل حطيت عليه المكرونه، وبعد كده نزلت بقطع الفراخ اللي انا تبلتها وعملتها بالبصل. وشموا الريحه، انتوا عارفين بقى تقدروا تاكلوها كده بالشكل ده، ولكن انا بقى ايه هحطها كده، هي اصلا بتتعمل كده، دي الطريقه الاصليه بتاعتها يعني. هنزل بقى ايه بالمكرونه بتاعتي كده، قسمتها بقى ايه على صينيتين كده بقى. انا قلبت البشاميل مع المكرونه مع قطع الفراخ، وهنا برضو ايه دهنت الصينيه بتاعتي. إيه الصواني البايركس يا بنات بتبقى حلوه قوي في البشاميلات على فكره، يعني هما بيقولوا الالومنيوم هي اللي بتبقى حلوه وكده، ولكن انا بصراحه استخدامي للصواني دي بجد حلوه جدا. وزعت المكرونه، وبعد كده هنزل بقى ايه بقيه البشاميل كده على الوش. انا بصراحه ما كانش عندي جبن، كان عندي حبه كده صغيرين في التلاجة فطلعتهم. لما بيفضل عندي كده شويه جبن تركي فبحطها في باب الفريزر كده، وبمسكها بعد كده افرمها او اكسرها، وبتنفعني في حالات الطوارئ دي. اهو بصوا شويه جبنه موتزاريلا صغيرين على شويه جبنه رومي مبشوره، وابتديت احط كده ايه على وش الصواني بتاعتي. هدخلها الفرن يا بنات على درجه حراره 180 على الشبكه اللي في النص. قعدت قد ايه؟ قعدت حوالي من 10 دقايق لربع ساعه حسب الفرن بتاعك. وبعد كده هولع عليها الشوايه من فوق تدي اللون الجميل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. اهو طبعا كل حاجه فيها مستويه، فمش هتقعد في الفرن وقت كتير خالص. عندك المكرونه مستويه والفراخ وكل حاجه خلاص. عادتني بقى ايه اللون الجميل ده. اول ما تطلع اغطيها عشان وشها ما ينشفش. انا يا بنات بعد ما حطيت الجبنه قبل ما ادخلها الفرن حطيت طبعا معلقه لبن على الوش عشان الجبنه ما تنشفش. انا نسيت اقول لكم، بس انا حطيت، اكيد انتوا شفتوا لو رجعتي كده بالفيديو هتشوفيني بعد ما حطيت الجبنه حطيت معلقتين لبن كده على الوش. بص عايزه اقول لكم ان هي جوسي جدا وجميله جدا بجد. ولو سبتيها تبرد هتطلعيها بقى قطعه بقطعتها، ولكن احنا بنحبها كده. خلاص السلطه دي بنات كابوتشا على بصل على طماطم على خيار على فلفل، بس اكله كامله متكامله. تعالوا بقى ندوق كده، وبعد ما ندوق حطي بقى لايك للفيديو واكتبي لي كومنت، اوعي تنسي عشان الكومنت ده بيدعمني. لو عجبك الفيديو لايك واشتراك في القناه، لو مش مشتركه فعلي الجرس للكل علشان يوصل لك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.